par rapport à hier, l'hum, on a rahi 13h20. Donc à peu près on a reçu 20 malades. Ou tataraouh le shidda تاع لا كريز دازم من مريض لاخر. بين هاد المرضى كان كاينين الناس اللي مرضى الربو، يعني اللي يسون ديكلاري ازماتيك، وكاين دي جون كي زون دي اليرجي اللي ما قدوش يتحملوا هاد لو كليما.